بالنسبة للحلقة العاشرة من شارع الخلاني سفير الحجة. نشكر الجروبات بشارع فلسطين، اخواننا ومواطنينا خوش ولد ورحبوا بينا ورحم الله والديهم شارع فلسطين. وبالنسبة لجروب مال حشاشة العظمية ابو الكرم، رحم الله والديك على ذول الزعلقتهم. يعني عالم دي يشكون، دي يطبون بالجروب ويشوفون تعليقات تعبانة، تقول هذا غير جروب ضخم، شلون تعب واثار. رحمة على والديك، احنا ندور عليهم نلقاهم بالجروب مالك هاي التحف، ويا اللي يجي وقال لك بالحشد وبالقتال. تدرون اني ب 2007 بسامرة لحد 2009 قبل ما تشوفون السلاح، هذول دا يقولون جماعة الحشد وروح للحشد، مو عيب. سنتين اني بسامرة، وهسه اني حاليا بمصفى بيجي، 3 شهور اني هناك محصور، 26 يوم اكل واشرب من القاع، مو عيب. يا اللي يجي يضبط علينا قال حشد وقال جابكم علي يا عمي انتو، مو عيب. هذا العدم مالي. بالنسبة للعدم جاسم عبد الواحد، يلا بعد شو تريدون عمي؟ وبالنسبة للمطرود من المول، مو عيب يوميا طارديك من بكان مغزيتنا، دشتاشتك دنزع يا معه، شنو هاي وشم؟ ما تدري بالجيش الجرار اللي وراي وياني جاسم. لا يا علي انعدمنا والله.